السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات ديجيكال الكترونيكس. النهاردة هنتكلم عن حاجة سهلة وبسيطة جدا برضو ممكن نعملها لو انت بتعتمد على شغلك او في صناعة اجهزتك على كتير من الليدات اللي انت بتستخدمها، ولو بتجيب كميات كتيرة جدا من الليدات في شغلك. طبيعي احنا ما يخفاش علينا نوايا المستورد المصري، معظم الكومبوننتس اللي بتيجي من بره بيبقى معظمها برضو فيها اعطال. فممكن تكون انت شغال في جهازك ومركب فيه ليداية معينة في جزء معين من الدايرة، وتيجي تختبر جهازك في الاخر تلاقي الليداية ما بتنورش. فبناء عليه اكيد جهازك مش شغال، تلف حوالين نفسك في الدايرة كلها وفي الاخر تكتشف ان الليداية هي اللي بايظة. فكرة سهلة وبسيطة جدا. بطارية الافوميتر بتاعك لما بتفضى، هي مش بتفضى كلها. جبت انا الكاب ده من افوميتر قديم، وعملت عليه جزء من بي سي بي جاهزة صغيرة، وطلعت منه فيميل بين هيدر على مقاومة ولتكن 330 اوم. السالب داخل على طول دايركت، والموجب داخل على 330 على بره. اي ليداية بستخدمها، اي ليداية بشتغل بيها على طول انا بستخدم دايرة التستر دي علشان اختبر بيها الليد قبل ما اركبها في الدايرة، وبناء عليه بشوف انا الليداية بتاعتي شغالة ولا لا. فكرة سهلة وبسيطة جدا ولازم تعملها، صدقني هتريحك كتير في شغلك. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.